إن الحمد لله الذي فرض على عباده الفرائض وحرمهم على الاجتناب عن كبائر الإثم والصغائر، فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عالم بالظواهر والسرائر، ثم نشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالشعائر والبصائر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أولي الضمائر والمظاهر. أما بعد، فيا معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل والتمسك بالسنة. عباد الله، إن هذا الزمان قد كثرت فيه الشرور والفتن، وانتشر الغرور والكهور، وشاعت الهموم والغموم. فلو بحثنا عن أقسام المسلمين والمسلمات فيما يجب عليهم من الفرائض والواجبات وترك المعاصي والمنكرات، لو وجدنا أكثرهم لا يبالون في أدائها من حقوق العباد. فطوبى لمن جمع بين الأداء من حقوق الله وعباده، فبعضهم يحافظون على الصلوات الخمس، ولكن أكثرهم يقصرون في أدائها مع الجماعة في المساجد، فلا يهتم بذلك إلا قليل. وبعضهم من السعداء يجتنبون الكبائر إلا الصغائر واللمم، ثم يستغفرون الله تعالى، فعليهم بالاستحضار في قوله تعالى: إن الحسنات يذهبن السيئات. وقال تعالى: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. فطوبى لمن ترك الكبائر والصغائر معا، فأولئك هم الصادقون السابقون المقربون، فيكفي في فضلهم قوله تعالى: وسقاهم ربهم شرابا طهورا. اللهم اجعلنا أمثال هؤلاء واحشرنا معهم. أمة الإسلام والقرآن، نجد كثيرا من المسلمين الذين يعملون الحسنات ليلا ونهارا فيضيعونها بالارتكاب ببعض الكبائر والإصرار على الصغائر. نسأل الله العافية، فعليهم بالتوبة والاستغفار بقوله تعالى: وما أرجع قوله ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. أمة الرسول، هؤلاء إخواننا الذين يقيمون الصلاة والفرائض في الجملة، فما ظنكم بإخواننا الذين هم غافلون عن أداء واجبات الحقوق والفرائض التي بني عليها الإسلام؟ فعليهم بالإنابة والرجوع إلى الله سبحانه وتعالى. وقال صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. أمة الإسلام، أما أبواب حقوق العباد فواسعة، ويكفي لنا في ذلك قول المصطفى صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم 5: رد السلام، وعيادة المريض، واتباع الجنائز، وإجابة الدعوة، وتشميت العاقس. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. اللهم جنبنا الفواحش وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله
ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين بالإمام العادل ذي القوة القاهرة والسلطة القاهرة على الكفرة الباغية، واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
عذاب الحشر واحشرنا يوم القيامة مع المتقين مع الأبرار واحشرنا يوم القيامة مع المتقين مع الإيمان. اللهم إنا ندعوك اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وشفاء من كل داء. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة